والعود دندن لي والطبل طبطبني طبطبني والسقف سق لي والرقص قد طاب إلي شوى وشاهش على ورقص فرجلي وغرد القمر يصيح ملالي في ملالي ولو تراني راكبا والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل والكل كع خلفي ومن حوينلي لكن مشيت هاربا من خشية العقنطر إلى لقاء ملك معظم مبجل يأمرني بخلعة حمراء كالدمدمل أجر فيها ماشيا مبغددا للديل أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.